توجداش ليا اليوم. سير صاحبي، انا غنوعد. سير صاحبي، راه واش. السلام عليكم اخويا. السلام عليكم. كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كي داير اخويا؟ بخير؟ الله يحفظك. واحد الناموسيه حطيتها عندك شي سيمانه دابا. اه، مرحبا. قول لي، وجدتيها ولا مازال؟ باقا اخويا. باقا؟ باقا. كيفاش باقا؟ محطوطة في الماكينه، توجد نجيبها. وانت اخويا سيمانه داير الصيام هذه يا صاحبي، وانت راه عندك الحد، السبت، الاثنين، الثلاث، الاربعاء، الخميس، او ما وجدتيهاش. متفق معاك اخويا، داكشي راه فيه خدمة اخويا، راه ماشي. راه ما يمكنش اخويا، راه الصيام راه عاطيك الوقت انا، راه الصيام خاصني نشوف متفق سلعتي معاك واجدة. أخويا، انا راه ناموسيه، راك باغي ناموسيه ماشي باغي. وانا موسي، الناس راه كيعاو، راه الصيام راه كيديروا فيهم السدادر ويطلعوا فيهم صالون كامل اخويا. بشوية اخويا، شك جاي سخون شمال. وراه انت دابا اللي بغيتي تزرب عليا، واش من النجار كلكم دايرين بحال هكا ولا شنو؟ تا اخويا هضر باداب وباحترام باش حتى انا نعرف اش من اطار غنمشي معاك. اما لا ودابا بقيتش واش انا كدوي عطيتك بالطريقة الوقت؟ هادي، عطيك ما سيمانه، واش السيمانة ماشي كنتفاهم. كاد؟ صاحبي، راه ما فيه اللي بقى يتغاوش. واش انا راه كنهضر معاك، راه ما عمر سلعتي شي واحد هادي. جاي يغوش عليا. وراه سيمانه هادي. ودابا واش انا عطيك سيمانه؟ راه عطيك الصيام، عرفتي شنو هي الصيام؟ الناس راه كيصاوبوا فيها ما عرفت شنو هو. اخويا راه كندوي معاك شريف. راه انا كندوي معاك اصاحبي، انت اصلا ما عندكش الحق تم جاي بدا تصور فيا اصاحبي. وما كنصورش انا، راه خاصني نوثق هادشي، حيت انت دابا بحال باش بغات توثق هادشي تماك. واحد انت ظلمتيني دابا سيمانه دابا حاط عندك التليفون اصلا في محل اصاحبي. واش دابا انا حاط عندك الناموسيه الصيام دابا؟ صاحبي راه غنجيب لك لامين اخويا، راه خاص توجد لي فات توصل السيمانة وجي دي سلعتك. وراه سيمانه هادي. غدا تخدم فيا صاحبي، الله يهديك. واش دابا حاط عندك ناموسي سيمانيه ديالك اخويا؟ وعطيني، وانا باغي سلعتي، انا ما باغيش فلوس، انا كون بغيت الفلوس كاع ما غنجي نخدم انا داك الشيء. انا كاع ما تصورني ما نصورك، ما ديرش لي الطيارة. خويا غتوجدها لي، شوف عندي اليوم غتوجدها لي، عندي عرس انا. صاحبي راه عندي client انا، راه عندي اليوم. شوفوا هذا الفيديو راه ما يبقاش يجيو عندي يا صاحبي. دابا واش ما غاتوش محرشك عليا شي واحد ولا شنو؟ دابا واش ما غتوجدهاش ليا اليوم؟ دابا واش ما غتوجدهاش ليا اليوم؟ مالك اصاحبي؟ دابا واش ما غتوجدهاش ليا اليوم؟ لا لا، ضرب. واش ما غتوجدهاش ليا اليوم؟ سير صاحبي، انا غنوعدك، سير صاحبي بحال هادشي. دابا كتضرب دابا ياك؟ سير غنوعدك، راه ما كنضحك. انا غنجيبك لامين اخويا. انا راه بيناتنا القانون، بيناتنا القانون، هبط هذيك، بيناتنا القانون، ها انت مصور. هاتي شوف راه غنولي مخير. بيناتنا القانون، ها انتم عقلوا عليا الناس. شنو القانون انت عاطينا اصاحبي؟ ها انتم شوف كتهجم عليا، ها انتم. نعطيك فلوسك اصاحبي. شوف وا عباد الله، هذا السيد هذا راه انت باغي تظلمني. واحد الناموسيه ما شي 3 ايام دابا انا خدام، حاطين العودود ديالو في الماكينة، جا دابا كيقول لك ما وجدتيهاش ليا. واش هذا مسطي؟ انت ما كتصحابني جابوني ولا مال؟ ودابا اخويا واش مسلطك عليا شي واحد قال لك سير حط عندو ناموسيه وجي بداش غوش؟ دابا علاش كتغوش عليا دابا اخويا؟ واش وراك انت اللي اصاحبي خدمتيني في هاد الساعة. صافي خاصك وسير اصاحبي، راه واش صاحبي سير خدمتيني في هاد الساعة. صافي اخويا صافي.